الان احنا كنا بعثنا تعليمه لكل المدراء باش يحلوا القاعات الرياضيه، لكن تدريجيا. ما نقدروش احنا ما تنساوش بلي مازلنا عايشين جائحة كوفيد 19، حتى فتح القاعات لازم يكون بصفة تدريجيه لحماية صحة كل الرياضيين في الولاية ان شاء الله.